حاولت. انت لسه هنا؟ انتي مش قلتيلي استنيني هنا؟ ايوه، بس اكيد ما توقعتكش تبقى مستني كل ده. يا عمي بقى في كده، انتي اللي مودياني في داهية دي. وانتي في ايه؟ ايه اللي انتي ولدوك انتي ولا ايه؟ تفكرني؟ ايه اللي حصل؟ هرمونات سداد. شايم، انا مش فاهم احنا ليه ما خدناش على اي مستشفى زي اي بني ادم طبيعي. عشان اغنية بقى فبتولد في بول. في بول؟ عايزة اقول لها تكشف صغيرة. ندى، هو انت، هو انت لسه بتحبي طليق؟ ايه السؤال اللي مش متوقع ده؟ يعني مش او مش لا. يعني في امل تحبيني انا برضو؟ يعني مش مش لا. ماشي. انت اتضايقت ولا ايه؟ ايه؟ مش مش لا. فاكر لما قلت لك كل ما تعرفني اكتر هتتفصل مني اكتر؟ تصدق؟ يعني مش مش لا. ايه ده، انت مبلوله؟ ايه كل ده؟ ما انا بورنس اكيد مبلوله. دي ميه ايه دي؟ بلاش تعرف. لا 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 لا، انا كان المفروض اخد اوبر. مش قادر. تعالى، مش هيحصل. اقفل الباب. يلا استنى اخد شويه حاجات. بس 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 لا.